بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله خير الفاتحين. لا إله إلا الله خير الغافرين. لا إله إلا الله خير الراحمين. لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده ولا شيء بعده. لا إله إلا الله أهل النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله الكبير المتعال. لا إله إلا الله خالق الليل والنهار. لا إله إلا الله المعبود بكل مكان. لا إله إلا الله المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله المعروف بكل إحسان. لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن. لا إله إلا الله إيمانا بالله. لا إله إلا الله أمانا من الله. لا إله إلا الله دليل المتحيرين. لا إله إلا الله أمان الخائفين. لا إله إلا الله غياث المستغيثين. لا إله إلا الله خير الناصرين. لا إله إلا الله خير الحافظين. لا إله إلا الله خير الوارثين. لا إله إلا الله خير الحاكمين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله خير الفاتحين. لا إله إلا الله خير الغافرين. لا إله إلا الله خير الراحمين. لا إله إلا الله وحده وصدق وعده
ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده ولا شيء بعده. لا إله إلا الله أهل النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله الكبير المتعال. لا إله إلا الله خالق الليل والنهار. لا إله إلا الله المعبود بكل مكان. لا إله إلا الله المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله المعروف بكل إحسان. لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن. لا إله إلا الله إيمانا بالله. لا إله إلا الله أمانا من الله. لا إله إلا الله دليل المتحيرين. لا إله إلا الله أمان الخائفين. لا إله إلا الله غياث المستغيثين. لا إله إلا الله خير الناصرين. لا إله إلا الله خير الحافظين. لا إله إلا الله خير الوارثين. لا إله إلا الله خير الحاكمين. لا إله إلا الله خير الرازقين.